قبل أن تبدأ هذا الفيديو، افتح كتاباً وشاهد الخرائط الموجودة فيه بكل تمعن ودقة، أو شاهدها الآن على جوجل وحاول أن تركز بالأحجام جيداً وتحفظها. هل انتهيت؟ والآن لنفتح سوياً موقع thetrosize.com لنأخذ نظرة سريعة. فهذه جزيرة غرينلاند، ودولة كندا وأمريكا والجزائر والبرازيل. لنعد إلى هذه الجزيرة الضخمة والتي تعتبر أكبر جزيرة في العالم. للوهلة الأولى قد تظن أنها قارة بأكملها نظراً لحجمها الكبير على الخريطة، أما فيما لو نظرنا إلى مساحتها فسنجد أنها تبلغ 2,166,000 كيلومتر مربع. الآن سنتجه إلى الأسفل حيث تتواجد الجزائر، وأول ما نلاحظه هو صغر حجمها على الخريطة مقارنة بغرينلاند. لكن لو نظرنا إلى المساحة فسنجد أنها أكبر من غرينلاند بحوالي 200,000 كيلومتر مربع. ليست الجزائر فقط، فلو تمعنا أكثر سنجد أن غرينلاند أكبر من إفريقيا أيضاً. لكن في الحقيقة إن إفريقيا تكبر غرينلاند بحوالي 14 مرة. كذلك فإن قارة إفريقيا أكبر بفارق واضح من أمريكا الشمالية، بينما تظهر الخريطة عكس ذلك، بالإضافة إلى المنطقة التي تحوي روسيا وتظهر أكبر من قارة إفريقيا، بينما في الواقع تساوي روسيا نصف مساحة إفريقيا فقط. وتبدو مساحة غرينلاند هي نفس مساحة أمريكا الجنوبية، في حين أنها في الواقع لا تزيد عن ثمن حجمها. ولكن لو قمنا الآن بتبديل أماكن كل من الجزائر وغرينلاند، فإن ما نلاحظه هو أن حجم الجزائر قد كبر، وصغر بذلك حجم غرينلاند، أي أن الدول التي تقع في الأعلى يكبر حجمها مقابل الدول التي في الأسفل. في عام 2010 رسم رسام الجرافيك كاي كراوس خريطة لتوضيح حجم القارة الإفريقية، ووجد أنه كان قادراً على وضع الولايات المتحدة والهند ومعظم أوروبا داخل القارة الإفريقية. فلماذا كل هذا التشوه في الخرائط التي نعتمدها ويتعلمها الطلاب في المدارس؟ وما علاقة الاستعمار بذلك؟ ولماذا الشمال في الأعلى والجنوب في الأسفل وليس العكس؟ والكثير من الأسئلة والأسرار التي ستتفاجأ لدى معرفتك لها. فلنتابع. البروباغندا والخرائط الكاذبة. عندما ترى الخريطة تعتقد أنك أمام معادلة رياضية دقيقة غير قابلة للخطأ، لذلك فإن العقل البشري يراها على أنها حقيقة ثابتة. أدرك رجال السياسة والدولة قدرة الخرائط الهائلة على إقناع الناس بمعلومات مغلوطة، واستغلوا ذلك لتحقيق أغراضهم السياسية. لذلك أصبحت الدعاية عبر رسم الخرائط ناجحة للغاية وتنتشر على نطاق واسع، لأنه غالباً ما يتم تقديمها على أنها نموذج مصغر عن الواقع، فهي لا تحتمل الكذب أو التأويل. كما انتشرت الخرائط الدعائية في القرن العشرين في النزاعات العالمية، عندما كان يريد أحد الأطراف حشد الدعم لقضيته. فمثلاً استخدم إدوارد كوين في أطلسه الشهير الذي كان يرسم من خلاله تطور العالم اللون الزيتي لتظليل المساحات التي تشير إلى مناطق غير متحضرة، ويقصد بغير المتحضرة أي التي لم تستعمرها الدول الأوروبية بعد، وكانت الدولة التي تستعمر يغير لونها لتشع على الخريطة. فقد استخدمت القوى الاستعمارية الخرائط لإضفاء الشرعية على الغزو الإقليمي والإمبريالية الاجتماعية، وتم استخدام أشكال عدة للترويج للخرائط، مثل أن يكون كاريكاتيرا ساخرا وتكون الخريطة جزءا منه. ففي الوقت الذي كان يموت فيه الناس جوعا في شوارع روسيا، ولقي أكثر من 500,000 شخص مصرعهم خلال المجاعة التي ضربتها في عام 1896، كانت توزع على المدارس البولندية والروسية خريطة تظهر على أن روسيا جنة خضراء وتعيش في رفاهية كبيرة. وخلال الحرب الباردة تم إنتاج الخرائط من أجل تضخيم تهديد الاتحاد السوفيتي والشيوعية، حتى أن جامعة كورنيل الأمريكية أنتجت موسوعة مكونة من 800 خريطة كانت قد استخدمت في مجال البروباغندا، وصورت هذه الخرائط على أن الشمال هو الذي يكون في الأعلى، وفيه تقع الدول الأوروبية وأمريكا الشمالية، بينما يقع في الأسفل أي الجنوب كل من إفريقيا وأمريكا الجنوبية. ولا يوجد أي تبرير علمي لأن يكون الشمال بالأعلى. فلو عدنا بالزمن إلى القرون الوسطى وتأملنا الخرائط المسيحية، سنجد أن شرق الخريطة هو ما يقع في الأعلى،
لأنه كان يعتقد أن العالم كله انبثق من الشرق. ولو انتقلنا إلى الخريطة التي رسمها الجغرافي العربي محمد الإدريسي، والتي تعتبر من أشهر الخرائط في تاريخ الحضارة الإسلامية، فسنجد أن الجنوب هو من يقع في الأعلى. ويرى البعض اليوم على أن اعتماد الشمال في الأعلى له تأثيرات نفسية كبيرة في اللاوعي لفهم الأمور، فالأعلى قد يكون دلالة على الدول المسيطرة والأكثر ثراء ورفاهية، والعكس صحيح. لكن مع كل هذا التطور الهائل الذي يشهده العالم اليوم، لماذا ما زال العالم يعتمد على خريطة مغلوطة؟ وما قصة هذه الخريطة التي نستخدمها اليوم والتي وصفت بالعنصرية لأنها تعطي الشمال الأبيض تفوقا واضحا على الوسط الأسمر؟ إسقاط ميركاتور. كان العالم بحاجة ماسة إلى خريطة دقيقة تتبعها السفن في القرن الخامس عشر لاستكشاف العالم، وكان التحدي الأكبر بالنسبة للعلماء هو إنشاء خارطة دقيقة. هذا الأمر كان مستحيلا لأنه لا يمكن تصور العالم الكروي على خارطة مستوية، وهذا حتما ما سيؤدي إلى تشوهات كبيرة. ومن هنا أتى الإسقاط الذي توصل إليه الألماني جيراردوس ماركاتور عام 1596 وسمي على اسمه. ويقصد بالإسقاط هو طريقة عرض السطح المنحني ثلاثي الأبعاد للكوكب في مستوى مسطح ثنائي الأبعاد. كان هذا الإسقاط مرضيا للدول المسيطرة آنذاك، كما حقق فائدة لم تحققها أي خريطة مقترحة حتى الآن، وهي أنه يعطي الأشكال الصحيحة من كتل الأراضي، لكن ذلك أتى على حساب تشويه أحجامها لصالح الأراضي في الشمال. كما أنه حافظ على الزوايا سليمة، حيث أن زاوية 45 درجة على الخريطة تقابلها زاوية 45 في الواقع، وهذا ما جعل الملاحة وتوجيه السفن أمرا أسهل بكثير بالاعتماد على البوصلة والاتجاهات المغناطيسية. وبذلك اعتمدت جوجل على هذا الإسقاط لحفظ الاتجاهات وزوايا التحرك. لكن ما حاجة الطلبة في المدارس إلى تعلم خريطة مشوهة؟ ولماذا لا يتم اعتماد إسقاطات أخرى تعطي الحجم الحقيقي للدول مثل إسقاط جال بيترز الذي يحفظ المساحات بدقة لكنه يشوه معايير أخرى كالشكل والاتجاه؟ أثارت هذه الأسئلة وغيرها الكثير من الجدل والاستغراب لدى الناس في الآونة الأخيرة، وبدأت بعض المدارس فعلا بالاعتماد على إسقاط جال بيترز، ومنها مدارس ولاية بوسطن الأمريكية جميعها، والبالغ عددها 125 مدرسة وفيها 57 ألف طالب. وأنت ما رأيك؟ هل يجب على الدول تغيير الخرائط التي يتعلمها الطلاب؟ والآن لا تنسى أن تفتح الخريطة التي طلبنا منك أن تشاهدها في بداية الفيديو وتخبرنا عن الفوارق التي ستلاحظها.